Bonjour et bonjour. مرحبا بكم في هذا نوفيل ابيزود ديال الشابتر 2 ديال الفيسكاليتي اللي هو لا تاكس سور لا فالور اجوتي. اليوم غادي نقراو التيفيا. دونك اول حاجه هذا الكور اعتمدت على الكور ديال مسيو براد البروف جمال براد. دونك اول حاجه غادي نشوفوا شنو غادي يكون في هذا الشابتر الديفينيسيون والكاركتيرستيك دو لا تيفيا. Deuxième chose غادي نشوفوا الشون دابليكاسيون د هاد التيفيا فين كيتطبق وفين ما كيتطبقش. Troisième chose les modalités de déclaration et de paiement de la TVA والديترميناسيون ديال التيفيا exigible والريجيم دو ديديكسيون ديال التيفيا. غادي نشوفوا لي ريجيم اللي كاينين وكيفاش نشوفوا تيفيا exigible كيفاش نحددوا التيفيا exigible وكذلك لي موداليتي ديال الديكلاراسيون بهاد التيفيا. اوكي نبداو الشابتر ديالنا. فوالا الديفينيسيون ديال هاد التيفيا instaurée par la loi 3085 du 2012-1985, la TVA a le caractère d'un impôt indirect. Donc مجا من loi يعني في هاد اللوا داروه في 1985 هذاك ليستوريك ديالو. كما كنقولوا دائما في الفيديوهات اللي دازو كنقول لكم TVA impôt indirect وعلاش. Il s'agit d'une taxe sur le chiffre d'affaires déclaratif payable spontanément par le redevable. Le redevable قلنا هو الcontribuable ولا هو الconsommateur final. Donc هو اللي كي هاد TVA هي كتكون على الشيفر d'affaires ديال هاد الكونسوماتور فينال ولا الريدوفابل. Il s'applique à chaque étape de processus de transformation et de commercialisation à la valeur ajoutée du produit ou service. كنطبقوها على ديك الإجراءات اللي كيكون فيها واحد إما نشاط تجاري ولا نشاط تبادلي كيكون فيها واحد TVA على لي برودوي ولا على واحد الخدمة اللي كيقدموها. Le redevable légal est l'entreprise qui facture et collecte la taxe puis la verse à l'État. Le redevable légal هو ديك l'intermédiaire اللي كيكون بين الكونسوماتور فينال و l'État. Il s'agit d'une taxe non cumulative. Le redevable peut en général récupérer la taxe supportée en amont. Donc هاد الرودوفابل ليغال اللي هو هاد الانترميديار كيمكن له انه يرجع ريكوبيري لا تاكس حيت هو اللي كيخلصها ليطا ومن بعد كيرجعها مع الكونسوماتور فينال. اكزومبل نعطيو واحد ليكزومبل باش نعرفوا هاد التيفيا كيفاش. Supposons que vous achetez un bureau d'un commerçant de meubles de votre quartier. Sur la facture figure un prix hors taxe ديال 300,000 dirhams auquel s'ajoute TVA de 600 dirhams. Donc هنايا شرينا واحد البيرو غادي يشري واحد انت مثلا غتشري واحد البيرو غتخلص عليه 3000 درهم اور تاكس يعني مفيهاش تيفيا عاد زائد واحد 600 درهم ديال التيفيا. دونك المونطون تي تي سي غيكون هو 3600 درهم. La vente de bureau étant une opération imposable, le vendeur a l'obligation de facturer la TVA, de la collecter et de la verser au trésor public. Le vendeur est le redevable légal. Donc اول حاجه هاد الفون ديال البيرو هي واحد العمليه اللي امبوزابل اللي كتطبق عليها التيفيا. دونك الفوندور هو اللي كيقولوا كيفيرسي التيفيا يعني هو الرودوفابل ليغال. علاش؟ حيت هو كيبيع البيرو من بعد كيتخلص في ديك الفلوس كتكون داخله فيهم التيفيا كيشبرهم هذيك المونطون ديال التيفيا اللي غادي يطبقوها عليه التريزور بوبليك كيصيفطالهم. دونك كيلعب هو واحد الدور غير ديال الوسيط كيخلصها الكونسوماتور فينال و كيفيرسيها الفوندور. C'est le vendeur qui verse la TVA au trésor mais c'est vous consommateur qui la supportez. يعني هو الفوندور اللي كيحول التيفيا للمسيو بن شعبون ولكن الكونسوماتور سي انت اللي كتدعم هاد التيفيا. C'est de votre poche ou de votre compte bancaire que sortent les 6 dirhams qui aboutissent dans les caisses de trésor.
يعني راه من الجيم ديالك هي اللي كتخرج ديك 600 درهم. لا TVA est donc bien un impôt indirect. عقلوا على هاد indirect, impôt indirect. Le vendeur a juste joué le rôle d'intermédiaire entre le consommateur ajusté, يعني le consommateur final, et le trésor public. Formule importante, très important. غادي نشوفوا هاد les formules importantes. Donc, pour une opération imposable, la TVA est calculée en appliquant un taux au montant hors taxe de l'opération. Le taux à appliquer dépend de la nature de l'opération. Donc, l'opération imposable, كنحسبوا التيفيا. كيفاش غادي نديرو نحددوا التيفيا؟ كنشدوا المونطون هور تاكس وغادي نضربوه في التيفيا ونزيدوه على ديك المونطون هور تاكس. دونك هاد لو طو ديال التيفيا يعني كنحسبوه كنطبقوه على حساب لا ناتور ديال لوبيراسيون، باسكو غادي نشوفوا لي زوبيراسيون اللي كتكون فيهم تيفيا ماشي لو طو نورمال اللي هو 20%، كيكون لو طو بروغريسيف. دونك هاهما هاد les formules importantes. Le montant dû par le client est la somme du montant hors taxe et la TVA. C'est le montant toute taxe comprise, les TTC. Donc, TTC, il y a montant toute taxe comprise. عقلوا عليها. لا المونطون اور تاكس هنا شنو بغاو يقصدوا لنا؟ قال لك بلي المونطون اللي كيخلصوا الكليان هو المونطون، يعني الكليان هو الكونسوماتور فينال، المونطون اور تاكس بلس التيفيا، يعني التيفيا مضروبه في هذا المونطون اور تاكس. حنا غادي نشوفوها هي التيفيا باش نحسبوها كنشدوا المونطون اور تاكس مضروبه في الطو. هادي باش نحسبو غير التيفيا بوحدها. باش نحسبو المونطون تي تي سي شحال هادي خلص كونسوماتور فينال كتساوي المونطون اور تاكس زائد التيفيا. هاد التيفيا اللي حسبناه هنايا ماشي كنزيدو عليها لو طو ولا شي حاجه. عقلوا وفهموا هاد لي دو فورمول هما تري امبورطون، غتشوفوهم بزاف. لي غولاسيون فوندامونتال اون ديدوي لي ريلاسيون سويفون. ديك الجوج ديال الغولاسيون كيمكننا نجبدو منهم هاد لي غولاسيون هادوما. تيفيا قلنا تيفيا يمكن لا تساوي المونطون تي تي سي ناقص المونطون اور تاكس. يمكن يعطيك المونطون اور تاكس والمونطون تي تي سي ويقول لك شحال تيفيا، دونك كتشبه المونطون تي تي سي كتنقص منه المونطون اور تاكس كتخرج لك هو التيفيا. اوسي عندنا الدوزيام فورمول مونطون اور تاكس. كيفاش نحسبوه؟ كنشدو المونطون تي تي سي كنقصو منه تيفيا. هادي حاجه مهم. هادوما غير دي فورمول لي ساهلين ولكن تري امبورطون خصكم تعقلوا عليه. المونطون تي تي سي كيفاش كنديرو نحسبوه عاوتاني؟ كنشدو المونطون اور تاكس كنضربوه في واحد زائد لو طو، يعني الا كان الطو 20% دونك كنشدو المونطون اور تاكس كنضربوه في 1.2. هادو 20% هي 0.2، واحد زائد 0.2 هي 1.2. اوسي الكاتريام فورمول كيفاش نحددو المونطون اور تاكس، يعني كاين بزاف ديال الطريقات. ها الطريقه الاولى، ها الثانيه. المونطون تي تي سي كنشدو المونطون تي تي سي او كنقسموه على واحد زائد لو طو، يعني الا بغينا نحسبو المونطون اور تاكس كنشدو المونطون تي تي سي و كنقسموه على 1.2 اذا كان طو نورمال. بارفوا كيكون طو ريدوي. حنا غادي نشوفوهم. كاينه الفورمول 5 TVA كتساوي لنا باش نحسبو التيفيا عاوتاني حسبناها هنايا بهاد الطريقه والطريقه الاولى. وكاينه هاد الطريقه هادي المونطون تي تي سي فوا لو طو اللي هو الا كان نورمال 20% كنقسموها على 1.2. هادي باش نحددو التيفيا. بارفوا كيعطيونا المونطون تي تي سي وكيعطيونا لو طو كيقول لك حدد التيفيا، دونك ما كيكونش عندنا المونطون اور تاكس فكنديرو هاد العلاقه هادي. Attention, ces formules sont extrêmement importantes. Elles seront utilisées très souvent tout au long de ce chapitre. هاد الفورمول اللي شفنا راه غادي نبقاو نستعملوهم بزاف في هاد الشابيتر هدايا، يعني حفظوهم ولا فهموهم. راه ماشي شي حاجه صعيبه، حاولوا تفهموهم وميموريزيهم في العقل ديالك. Il ne suffit pas de les mémoriser, il faut être capable de l'établir. يعني شوف قال لك يعني ما خصكش غير تعقل عليهم وصافي، خصك تكون قادر انك تطبقهم.
يعني خصك تكون قادر تشوف واحد l'opération وتطبقهم de les retrouver toutes à partir des deux formules fondamentales. هادو ماك اللي شفناهم قبيله اللي هما هادو بخمسه بهم، يعني خصك تعرف كيفاش تخرجهم غير من هاد لي دو فورمول اللي هي تيفيا. دونك تيفيا كتساوي المونطون اور تاكس فوا الطو، والمونطون تي تي سي باش نحسبوه المونطون اور تاكس زائد تيفيا. غادي نشوفوا واحد l'activité، هذا واحد النشاط. Vérifier les relations ci-dessus en considérant l'exemple 1 où nous avons un montant hors taxe de 3000 dirhams, le taux de TVA applicable étant de 20%. اوكي، هنايا الا بغينا نحسبوا المونطون تي تي سي شنو قلنا؟ كنشدو المونطون اور تاكس كنزيدو عليه التيفيا. وكيفاش كنحسبو التيفيا؟ كنشدو التيفيا كنشدو لو طو ديال التيفيا وكنضربوه في المونطون اور تاكس. دونك حاولوا تطبقوها نتوما عندكم تمرينه وغادي تفهموا اكثر. لو شون دابليكاسيون، دونك الدوزيام شوز في هذا الشابيتر غادي نشوفوا الشون دابليكاسيون اللي هو très important وطويل. Selon l'article 87 de CGI يعني الكود جينيرال دي زامبو ديال 2020، دونك الفيسكاليتي باش ما تبقاوش تعتمدوا كل عام على ديك لي كور اللي كيكونوا قديمين، باسكو هي بارفوا كيتبدل فيها شي حاجه. بعض المرات كيتبدل. العام اللي فات كانوا تبدلوا شي حاجات، هاد العام ما عرفتش واش تبدلت شي حاجه، ولكن غادي نشوفوها مع البروف في الكور. La taxe sur la valeur ajoutée qui est une taxe sur le chiffre d'affaires s'applique. يعني هاد الارتيكل 87 هي اللي كانت مسؤوله على هاد لا taxe sur la valeur ajoutée، وغادي يحددوا لنا من خلالها les opérations les imposables. Premièrement, aux opérations de nature industrielle, commerciale, artisanale ou relevant de l'exercice d'une profession libérale accomplie au Maroc. هنايا كنحددوا les opérations اللي كتطبق عليهم التيفيا. هاد les opérations كاملين يا اما عندها ناتور اندستريال ولا كوميرسيال ولا حرفيه ارتيزانال ولا رولوفون دو ليكزيرسيس ولا اي مهنه كدار في المغرب فهي كتطبق عليها التيفي. اي اوبيراسيون دامبورطاسيون كدار عليها التيفي كتأدى فاش كتجيب شي حاجه من برا فراك كتخلص عليها التيفيا في الجمارك. aux opérations visées à l'article 89 code général des impôts ديال 2020 effectuées par les personnes autres que l'état non entrepreneur agissant à titre habituel ou occasionnel, quel que soit leur statut juridique, la forme ou la nature de leur intervention. Donc هنايا هاد الارتيكل 89 غادي نشوفوها هي واحد الارتيكل اللي كيكون ضروري يخلصوا التيفيا اوبليغاتوارمون كيخلصوا التيفيا، هادي مختصه في اوبليغاتوارمون كيخلصوا التيفيا. دونك كما كان النوع ديال واحد البيرسون فراه كيخلص التيفيا، يا كان انتربرونور مهم اي نوع عنده كيخلص تيفيا. حنا غادي نشوفوه ماشي كلشي زعما، راه كاين واحد النوع اللي ما كيخلصهاش وكاين اللي كيكون معفي، ولكن كيقول لك اي واحد فيه الشروط ديال هاد لارتيكل 89 فراه كيخلص تيفيا اوبليغاتوارمون. غيكون كيف ما كان الحاله ديالو الجوريديك ولا لا فورمال كيف ما كان، يا خدام مع المخزن يا خدام مع اي واحد، يا هو المخزن يا هو دونك ما ندخلوش في الديتاي. لي زوبيراسيون امبوزابل غادي نشوفوا لي زوبيراسيون امبوزابل. عندنا الاوبيراسيون اوبليغاتوارمون امبوزابل هي لارتيكل 89 من الكود جينيرال دي زامبو، وعندنا دي زوبيراسيون امبوزابل باغ اوبسيون هما لارتيكل اللي كاينين في لارتيكل 90 في الكود جينيرال دي زامبو، وعندنا الناس اللي كيكونوا معفيين لي زيكزونيراسيون. دونك كاينه اكزونيراسيون سون دروا ا ديدكسيون وكاينه اكزونيراسيون افيك دروا دو ديدكسيون. دونك هنايا غادي نشوفوا كيفاش حنا عطيتكم يعني كيفاش نعرفوا لي زوبيراسيون امبوزابل فين كاينين و لي زوبيراسيون اكزونيري فين كاينين. حنا غادي نشوفوهم بلو ديتايي وحده بوحده، يعني غير كاشاره هاد سون دروا ديدكسيون هو اللي ما كيكونش عندهم الحق انه يرجع منا شي حاجه، بحال مثلا المواد الاساسيه العيش بحال الحليب السكر ما كيخلصوش عليهم التيفيا.
دونك كيكونوا معفيين 100% وما عندهمش الحق يرجعوها. هاد الاكزونيراسيون افيك 3 دي ديدكسيون بارفوا كيكون شي واحد غادي يبيع البرا وكيكون خصو لازم عليه يخلص تيفيا، فهو كيخلصها وكيرجع، كيكون واخا هو معفي. اي واحد كيبيع البرا كيدير ليكسبورطاسيون فهو اكزونيري. remarque importante, هنايا واحد الغومارك sont situées hors champ d'application les opérations qui ne sont pas en raison de leur nature couverte par la TVA. كاين الناس اللي كيكونوا hors champ ما داخلينش في هاد التيفيا، يعني ما كيخلصوهاش في مره، بحال لونسينيومون مثلا التعليم ما كيخلصوش الضريبه، بحال هادو ما كيكونوا hors champ. بحال مثلا اللويي نون موبلي كيكون الديور اللي ما مفرشينشي. il s'agit par exemple هو غادي يعطينا واحد الاكزومبل des opérations civiles هما ديك التعليم etc. comme la rémunération du personnel, les cotisations sociales, les loyers d'immeubles ou locales nus. يعني فاش كيكونوا اللي ما مفرشينش لونسينيومون والتعليم. دونك هنايا كيقصدوا لنا بحال التعويضات ديال الناس، بحال مثلا شي واحد غادي يتعوض على دار اكسيدون كتجيه التعويضات ما كيخلصش عليهم التيفيا، دار شي حاجه عند الطبيب فما كيخلصش عليها التيفيا. دونك هادو هما الريمونيراسيون كيسميوهم بيرسونيل. attention les loyers d'immeubles meublés. هنايا عندنا اللويي ديموبل موبلي، عقلوا على هادو بجوج، دخلوهم راسكم كيف ما درتو له، مهم عقلوا عليها مزيان. عندنا اللويي ديموبل موبلي وعندنا اللويي ديموبل نون موبلي، ولا اللويي ولا اللوكال نيو. دونك شنو الفرق بيناتهم؟ هاد اللويي ديموبل نون موبلي ولا اللوكال نيو كيكون اور شون، ما داخلش في التيفيا في مره، ما برا التطبيق ديال التيفيا. هاد اللوايي ديموبل اللي كيكريو الديور مفرشين فهما داخلين في التيفيا، كيخلصوا التيفيا. دونك كي نو سون با نو. ليموبل موبلي هما اللي العكس ديالهم، اللي ماشي اللي كيكونوا نو، اللي ما مفرشينش، sont situés dans le champ d'application de la TVA. دونك اللوايي ديموبل موبلي راهم داخلين في التيفيا، ce sont imposables. À l'intérieur du territoire marocain, la TVA est facturée par le vendeur ajusté. في المغرب أي شي حاجة كيبيع، شي واحد كيبيع شي حاجة فهو كيخلص TVA. دونك كيكون هو le vendeur ajusté، يعني ديك الوسيط l'intermédiaire. À l'importation, elle est facturée par l'administration de douane. أي واحد غادي يجيب شي حاجة من برا فهو كيخلص الديوانة، يعني الجمارك. Les exportations sont exonérées. أي ديك باش أنا نصدر شي حاجة من برا فما كنخلصش عليها التيفيا، كنخلصها إذا كنت غنجيبها من برا، ما إلا كنت غادي نصيفطها من برا كنكونوا معفيين. Opération obligatoirement imposable. دابا غادي نشوفوا les opérations obligatoirement imposables. Allez au cours. غادي نمشيو نشوفوهم في الكور. Voilà. On a les opérations obligatoirement imposables. نشوفوهم هنايا في الكور أفضل باسكو هما بزاف. Ok, donc غادي نبداو dans les détails ces opérations telles qu'indiquées par l'article 89 du Code général des impôts. هادوك جاو في هاد اللي غادي نشوفوهم دابا، فهما كاينين في l'article 89 من الكود جينيرال دي زامبو. اول واحدين اللي كيكونوا obligatoirement imposables هما les ventes et livraisons par les fabricants et les entrepreneurs de manufacture de produits extraits fabriqués ou conditionnés par eux directement ou à travers un travail à façon. Donc هنايا اي واحد كيبيع ولا كيليفري لنا من عند لي فابريكون كيكونوا اما مقاولين ولا شي حاجه كيبيعوا في المغرب فهما كيخلصوا التيفيا. درنا واحد نوتي هنايا لهاد الكونديسيوني. نوتي لا بريسيزيون dans l'utilisation des verbes extraire يعني اللي كنجبدوهم من بحال المعادن البواسون الحوت. درنا هنايا فابريكي بحال لي طابل بحال لي فيتمون. هنايا كونديسيوني بحال مثلا ديك العلب اللي كنجيبوهم ديال الحليب او بسطره ديال الحليب كنسميوها.
حتى هي كتسمى كونديسيوني. المهم هاد لي زوبيراسيون اللي داخلين هنايا كاملين كيكونوا اوبليغاتوارمون امبوزابل. لي زوبيراسيون دو فونت اي دو ليفريزون رياليزي بحال لي كوميرسون لي غروسيس الموزعين ولا هادوماك ضروري كيخلصوا التيفيا اوبليغاتوارمون امبوزابل. عندنا لي كوميرسون dont le chiffre d'affaires réalisé au cours de l'année précédente est égal ou supérieur à 2 millions. ديك التجار اللي كيكونوا حقوا دابا العام اللي داز، اذا كان واحد التاجر حقق يعني واحد الشيفر دافير ديال 2 مليون درهم، يعني ديال المعاملات، ماشي ضروري يكون باقي له في الحساب، يعني 2 مليون درهم، فهو كيخلص TVA كيكون obligatoirement imposable. قلنا دوزيام، عندنا لا تخوازيام غادي نشوفوها هنايا. تخوازيام ديما عندنا بها غرض. تخوازيام les ventes et livraisons en l'état de produits importés réalisés par les commerçants importateurs. هنايا ديك لي فونت اللي كيكونوا اما في المغرب ولا ليفريزون اللي كتجينا للمغرب ولا امبورتي كيكونوا obligatoirement امبوزابل. حتى ديك التجار اللي كيكونوا امبورتاتور اللي كيكونوا موردين كيجيبوا من برا. les travaux immobiliers, les opérations de lotissement et de promotion immobilière. اي حاجه داكشي ديال البني وداكشي ديال التعمير كيكونوا obligatoirement imposables. les opérations d'installation, de pose, de réparation de façon. les opérations d'installation عمليات التركيب تا هما كيكونوا فيهم التيفيا، بحال اللي يدخل الضوء اللي يدخل الماء. لي ليفريزون فيزي او 1 2 3 هنايا اللي كيليفريو فيهم دائما كيكون فيهم التيفيا. فات او ميم باغ لي زاجوستي اي l'exclusion de celles pourtant. هنايا كيكونوا كيليفريو لنا دي ليفغور هاد لي برودوي اللي غادي يحتاجوهم اما هنا. parfois كيكونوا كيستعملوا دي برودوي اللي كيكونوا اكزونيري، بحال اللي هما كاينين في الارتيكل 92 عاد غادي نشوفوهم من بعد. livraison à soi-même d'opérations visées à 4e, l'exclusion des opérations portant sur livraison à soi-même de construction d'habitations personnelles effectuées par les personnes physiques ou morales vise l'article 271 ديال الكود جينيرال دي زامبو. هنايا livraison à soi-même d'opérations visées كاتخيام ديسو هذيك اللي كانت في اللولي، مثلا ليفريزون لشي واحد باغي يبني شي حاجه دار ديالو ولا شي حاجه وباغي يدير ليفريزون ديالها فكيخلص التيفيا. كتجي التيفيا هو كيكون عباره عن كونسوماتور فينال، ولكن راه كاين اللي كيخلص التيفيا قبل منه، يعني كاين الانترميديير معاه. يعني هنايا نتوما بارفوا كيسحابكم راكم ما كتخلصوش التيفيا ولكن راكم كتخلصوها، كاين انترميديير اللي كيشد معكم التيفيا اوكي يصيفط المسيو بن شعبون. Les opérations d'échange ainsi que les cessions de marchandises et de biens mobiliers d'occasion corrélatives à une vente de fonds de commerce effectués par la justice. اللي يكون عندهم فون دو كوميرس دائما فراهم كيخلصوا التيفيا. اي واحد عنده الفون دو كوميرس كيكون obligatoirement imposable. Les opérations hébergement ou de vente de denrées ou de boissons à consommer sur place. هنايا كيقصدوا لنا بها لي سناك، لي زوتيليي، لوطيلات، فراهم كيخلصوا التيفيا. Les locations portant sur les locaux meublés à garnis et les locaux qui sont équipés pour un usage professionnel ainsi que les locaux se trouvent dans les complexes commerciaux, mal y compris les éléments incorporels du fonds de commerce. هنايا كيقصدوا لنا باللي لي لوكاسيون اللي كيكونوا مبلي، اي حاجه مبلي لوكو مبلي كيكون obligatoirement imposable. الديور اللي كيكونوا مفرشين وكيتكراو كيخصهم يخلصوا التيفيا. les opérations de transport, de magasinage, de courtage, de louage
de choses ou de services, les cessions et les concessions d'exploitation de brevets, de droits ou de marques d'une manière générale, toute prestation de service اي اوبيراسيون ديال لي ترونسبور ديال مثلا المغازيناج ديال التخزين مثلا الكورتاج هذا الكورتاج هما ديك السماسريه دونك هما جاكم من الاخر اي بريستاسيون دو سيرفيس اي بريستاسيون يعني اي تقديم اي خدمه كنقدموها فراه كيخلصوا عليها التيفيا وكيخلصها الكونسوماتور فينال راه ما كيخلصوهاش الناس اللي كيقدموا السيرفيس les opérations de banque et de crédit commission de change هذوما البنكات راهما كاملين كيخلصوا التيفيا les opérations effectuées dans le cadre de leur profession par personne physique ou la morale quel que soit le chiffre d'affaires réalisé au titre de profession بحالاش مثلا الناس اللي كيخدموا مثلا افوكا المحامي اي واحد كيف ما كان قلنا يا اما محامي يا اما انتربريت اللي كيكون كيترجم اما النوتير كاين في المدن الكبار كيكونوا مترجمين ديال شنو كيسميوهم دبلومات اكسيتيرا ديال العدول اي خدمه طبيب كيف ما بغى يكون فهو كيخلص التيفيا طبيب اللي كيكون طبيب شخصي يعني طبيب ديال بريفي architecte maîtreur, vérificateur, géomètre, topographe, arpenteur, ingénieur, conseil, expert هادو ديك المستشارين كاين واحد البيروات ديال المستشارين كيكون اما مستشار على كيكون اما مستشار على الاكسبورتاسيون مستشار في الاداره الماليه مهم كاين بزاف ديال الانواع هو قال لك في جميع الخدمات اي مستشار فهو كيخلص التيفيا الفيتيرينير هذا هو البيطري فهو تا هو كيخلص التيفيا ريكومونداسيون كونسلتي لارتيكل ريكومونداسيون يعني سيروا شوفوا لارتيكل 89 راه باقي فيها دي شوز اللي خصكم تشوفوهم ماشي ضروري خصكم تشوفوهم ولكن اللي تري امبورطون هما اللي قالوه هنايا واللي مازال يعني كثقافه عامه تزيد تعرف اكثر سير شوف الارتيكل 89 هذه كتكون الناس اللي كيبغيو يخلصوا التيفيا واخا ما كاينش شي واحد اللي غادي يبغي يخلص التيفيا ولكن غادي نشوفوا فاش كتحقق فيهم الشروط ماشي هما اللي كيخلصوا كيولي اجوستي كيولي هو ديك الانترميديير اللي كيشد التيفيا ويصيفط المسيو نشاو les commerçants et les prestataires de services qui exportent directement les produits objets marchandises et services pour leur chiffre d'affaires à l'exportation هادو ديك لي كوميرسون اللي كيصدروا من برا كيكونوا كيصدروا بزاف الا بغاو هما زعما يبغاو يخلصوا التيفيا هادي ما كايناش قليل فاش اللي كيبغي يخلص التيفيا المهم هادي اختياريه هادي اصلا ما باغ اوبسيون هادي غير زايده كيتسمى عندنا لي فابريكون اي لي بريستاتير دو سيرفيس فيزي لارتيكل 91 هي اللي مسؤول عليهم سيتادير les fabricants et les prestataires de services personnes physiques qui réalisent un chiffre d'affaires annuel inférieur à 6000 dirhams يعني ديك الناس هادو الناس اللي كيدخلوا اقل من 500,000 درهم فهما الا بغاو يخلصوا التيفيا فكيبغيو كيخلصوها كيبغيو ماشي زعما هما اللي كيخلصوها راه الكونسوماتور فينال دائما خليو في العقل ديالكم الكونسوماتور فينال ما عدا كاين هاد اللي قلناهم قبيله لافوكا والنوتير هادو ما كيدخلوا غير 2 دراهم فما خصهم يخلصوا التيفيا les revendeurs en l'état de produits autres que ceux énumérés à l'article 91 donc عندنا l'article 91 les produits هي اللي قلناهم في الاول والثانيه والثالثه والرابعه اللي قلناهم قبيله في obligatoirement imposable les produits exclus de cette option et qui restent dans tous les cas exonérés sans droit de déduction sans le pain le couscous هادوما ديك المواد الاوليه هذاك اللي كيبيع المنتوجات اي اللي ذكرناهم في واحد وجوج البيرو اي حاجه اللي اي واحد كيبيع المنتوجات فهو كيكون الا بغى يخلص تيفيا كيخلصها ما بغاش راه ما كيخلصهاش ولكن اذا فات 2 مليون درهم في العام مثلا لو شيفر دافير فاوبليغاتوارمون خصو يخلص الا باستثناء ديك الاكزونيري سون دروا ديدكسيون اللي قلنا لو بان الكسكس السيمول ديك
الكسكس المهم راهم باينين السيمولي السميدة الفارين الاليمونتاسيون هيومان المواد الأولية ديال الحياة les personnes qui affectent des locaux usages professionnels destinés à la location autres ceux mentionnés في l'article كاينة دي بيرسون اللي كيديروا واحد المكتب مثلا كيديروا واحد المكتب فهما كيخلصوا فيه إلا بغاو كيخلصوا التيفيا مع ذلك العشرة اللي قلناها في الأوبليغاتوارمون امبوزابل قلناها هنايا اللوكاسيون ميبلي الناس اللي كيفر الديور مفرشين يعني هذيك اوبليغاتوارمون امبوزابل شي حاجه اخرى مثلا شي واحد دار بيرو فهو اختياري واش يخلص التيفيا ولا لا الا بغا هو يعني الا بغا هو يجبد من الكونسوماتور فينال دونك من بعد غادي ندوزو نشوفوا لي زوبيراسيون اكزونيري عندنا لي زوبيراسيون اكزونيري هما الناس اللي معفيين cette opération qui rentrent normalement dans le champ d'application de la TVA sont exonérés واخا هما كاين داخلين في الشون ديال دابليكاسيون ولكن كيكونوا معفيين 100% يقدر يجي واحد النهار ما يبقاوش معفيين ما عندك ما تعرف يعني هما داخلين في التيفيا ولكن معفيين هاد الا قال لك مثلا شنو المعنى ديال اكزونيراسيون اكزونيراسيون سينيفي بلي TVA n'est pas facturé TVA n'est pas facturé ما كتخلصش هذا هو المعنى ديال معفي هي المعنى ديالها ces exonérations obéissent en général à des considérations d'ordre économique ou social كيكونوا على حساب الطبقة الاجتماعية الفقرية etc. les exonérations كاينين جوج sans droit à déduction avec droit à déduction sans droit à déduction هما ديك المواد الأولية اللي قلت لكم قبيلة و avec droit à déduction هي إلا في ديك الكا ديال l'exportation soit une entreprise Alpha Fabrique qui commercialise un produit PC auprès de ses clients pour cela il achète de ses fournisseurs un PC واحد l'entreprise كتبيع وتشري في بيسيات هاد إلا كانت البيسيات كانوا معفيين sans droit de déduction alors l'exonération implique que Alpha ne facture pas le TVA يعني إلا سمعتو مثلا قالك la vente du produit ديال PC exonéré sans droit de déduction يعني خصك تعرف هاد l'exonération باللي راه كتدل باللي Alpha ما كتخلصش التيفيا من الكليان ديالها ne pas avoir de droit de déduction ما كترجعش يعني إلا خلص التيفيا بغا يجبدها من المستهلك فراه كيقولوا يعني الطحين مثلا البوطه مثلا ب40 درهم فمعروفه ب40 درهم يقول له 50 درهم مثلا علاش 50 درهم انا خصني نرجع التيفيا معلاش التيفيا هذا هو المعنى ديال sans droit de déduction si les ventes de PC est exonéré avec droit de déduction يعني إلا كان عندها droit de déduction هاد الفون ديال البيسي راها امبوزابل هنا غير مثال مثلا l'exonération implique que Alpha ne facture pas de TVA à ses clients نفس يعني راها ما كتخلصش exonération كتدلنا ان الفا ما كتخلصش التيفيا شنو الفرق يعني عندها الحق اذا كانت avec droit de déduction عندها الحق مثلا تزيد انها الا زادت في جا شي كاس سبيسيال غتخلص فيه التيفيا فهي عندها الحق انها ترجع لداكشي اللي خلصات exonéré sans droit de déduction دونك غادي نمشي نيشان باش ما نطولش بزاف قلنا vente autrement que consommé sur place المواد الاوليه اللي ضروري نستعملوها الخبز عقلوا عليهم هاو مكتوبوهم ولا مهم عقلوا باين المواد الاوليه الخبز الحليب السكر لي برودوي دو لا بيش à l'état frais يعني الفواكه كونجلي ديكوبي الفيوند زيت الزيتون هادو كاملين ما فيهمش تيفيا les opérations de vente portant sur les films documentaires éducatifs les journaux publications les livres هادو كاملين حتى هما فيهمش التيفيا les opérations portant sur prestations fournies par les médecins dentistes le masseur
الكينيس orthoptiste orthophoniste infirmière هادو كاملين باش ما نطولش الفيديو خدمات اللي كيقدموها الاطباء ولا في جميع الميادين ماشي اللي بريفي انا كنهضر لك غير داكشي اللي كيقدموه الاطباء مثلا في البيبليك فهما كيكونوا ماشي غير الاطباء كنسميوهم مثلا الممرضون المعالجون بالاعشاب هذوك القابلات ديال الولاده كاملين كيكونوا معفيين من الطب يعني ما كتخلصهمش الكونسوماتور فينال هو اللي كيكون معفي يعني ما كيخلصهمش لي زوبيراسيون رياليزي بار لي كوبيراتيف المهم داكشي اللي كيديروه التعاونيات كاين تعاونيات جمعيات فما كيخلصوش التيفيا كيكونوا معفيين 100%. دونك اتونسيون هاد لا ليست راها نون اكزوستيف راها زعما ما كاملاش الا بغيتو تشوفوها كامله كونسلتي لارتيكل انديكي في الكود جينيرال لارتيكل هي 91 دونك لي تري امبورطون هما هادشي اللي قلنا يعني واخا ما تقلبش عليهم ولكن اذا كنتي كتبغي تشوف كلشي فرجع شوفو عندنا les ventes de services effectuées par les fabricants et les prestataires personnes physiques dans un chiffre d'affaires annuel inférieur ولا كيساوي 500,000 درهم دونك هادوما كيكونوا معفيين من الضريبه حتى هما يعني حنا قلنا سون droit de déduction يعني كيكون ديك الساعه غير الا بغى يخلص التيفيا هاد الناس اللي كيكون عندهم واحد الشيفر دافير اقل من 500,000 درهم فما كيخلصوش التيفيا عندنا لي زوكزينيراسيون avec droit de déduction donc les opérations avec droit de déduction exonération كيكون في الكا ديال exonéré عطيتكم ديك المثال ديال ليكسبورطاسيون هذاك تري امبورطون هو اللي كيتحط تقريبا دائما دونك غنشوفوا لي زوبيراسيون اللي كاينه بحال مثلا لي برودوي ليفري اي بريستاسيون دي سيرفيس روندو ا ليكسبورطاسيون بارجوسي اللي قلت لكم قبيله ديك المثال اللي قلت لكم لي مارشانديز او اوبجي بلاسي سو لي ريجيم سسبنسيف اون دوان لا تاكس redevant exigible si ces produits sont mis à la consommation au Maroc هنايا مثلا ديك انا بغيت نبيع شي حاجه برا ولكن تعطلات بقات عالقه في الديوانه مثلا بقات في الديوانه ما تصيفطتش ورجعت غتباع في المغرب دونك ديك الساعه خصو يخلص عليها التيفيا كيكون واحد الريجيم سسبنسيف غادي نشوفوه غادي نشرحوه اكثر un ensemble de produits matériels lorsqu'ils sont destinés à usage exclusivement agricole مثلا لي ماتيريال بحال التراكتور ديك اي حاجه agricole فهي كيكون اكزونيري افيك droit de déduction يقدر يخلص عليها التيفيا ولكن يرجعها باغ اكزومبل عندنا اوسي les autocars les camions et les biens d'équipement et afférents à inscrire dans un compte immobilisation acquis par l'entreprise المهم الكاميونات les biens d'équipement مثلا الماكينات لي ماشين هادوك كيكونوا معفيين من الضريبه فاش كتبغي تجيبهم لونتربريز لي ميديكامون انتي كونسير الميديكامون انتي فيروس هيباتي هاد لي ميديكامون كيكونوا حتى هما معفيين من الضريبه ولكن افيك droit de déduction عندنا نشوفوا هاد الغومارك par prestation de service à l'exportation il faut entendre la prestation de service destinée à être exploitée ou utilisée en dehors du territoire marocain. خصك تسمع باش تعرف كيفاش l'exportation خصك تسمع بلي واش l'opération دارت في l'export ولا دارت دار برا المغرب دار التيريتوار marocain ولا prestation de service portant sur marchandises exportées effectuées pour le compte d'entreprise établie à l'étranger. إلا سمعتي دار territoire marocain ولا بعنا شي حاجة à l'étranger فعرف بلي راه كاينه واحد السيرفيس ديكسبورطاسيون هنايا ليكزونيراسيون كنظن طولت الفيديو بزاف دونك غادي نوقف هنايا الفيديو بروشين غادي نشوفوا الريجيم سسبنسيف
ومن بعد غادي نشوفوا واحد لي زاكتيفيتي وغادي نبداو في لي موداليتي دو ديكلاراسيون كي دونك غادي نوقف هنا. ما تنساوش ابوني لايك ولا ديزلايك كون فو فولي و كومونتير سي نيجاتيف سي بوزيتيف. الله يسهل عليكم.